اللهم صل على سيدنا محمد أصل الأصول، نور الجمال وسر القبول، أصل الكمال وباب الوصول، صلاة تدوم ولا تزول. اللهم صل على سيدنا محمد أكرم نبي وأعظم رسول. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد على نعمة الأمن في الأوطان. اللهم لك الحمد على نعمة العافية في الأبدان.